السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، الناس اللي معنا des abonnés، يقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير، قناة لكشف هذه الاتحادية، اتحادية المهازل والفضائح، اتحادية اللي حطمت كل شيء جميل في الرياضة الجزائرية. الاتحادية هذه من الهادي والدعلي اللي ردنا 5 سنين للوراء، وزاد كملها الهادي والدعلي، ردنا في كل الرياضات، تاع الجله، تاع ال hand، تاع الجيدو، تاع الكاراتي، تاع ال boxe، رد كلش الرول، ودار ناس ما عندهمش كفاءات في الاتحاديات تاع هذو، تاع اللي يلعبوا العاب القوة هذو. وزاد دار ناس، هذا الهادي والدعلي دار ناس ما عندهمش الكفاءات في تاع ال DJS، ما عندهمش. كان اللي كان شوفير، كان اللي كان كيما تاع وقيل، يا ربي يا ربي لا مانيش غلط، تاع شلف، كان مدير نادي تاع نادي ثقافة كيما هو، وجابه حطه. حنا قبل لا نبداو في الموضوع تاعنا نترحموا على شهداء الجزائر، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. ونزيد خليها تصدق هذه الاتحادية اللي راهم يوزنوا لها في الكفن تاعها، راهم يوزنوا لها في الكفن. ونزيدوا نقولوا بلي جيش الشعب معاك يا جمال ومع اللاعبين الفريق الوطني الجزائري. هكا نديروا نقاط. نبداو، تكلمنا على ذاك الهادي ودعلي، نبداو بزطشي. زطشي وهذه الاتحادية وهذه وزارة الشبيبة والرياضة مازال لحد الآن عامين، جا ذا وتحطى ما كان والو، وجا هذا كان هادي ودعلي راطا كلش ما خلى والو، جا هذا حطاب ما دار والو فانيك. نهضروا الصح، ما راناش نكذبوا، ما راناش نكذبوا، رانا نقولوا في الصح. ومدور التصريحات تاوعو ما بين الاندية والاندية، غادي يصرى مشاكل كبار في البطولة الجزائرية، غادي يصرى مشاكل كبار في البطولة الجزائرية بسبب التصريحات تاوعه. زطشي تكلمت لنا على مشروع تاع l'académie، حتى دروك راك تروح عند الوالي تحوس باش يعطوك كيما نقولوا حنايا مركز تاع كيما ال CREPS تاع وهران، كيما تاع عنابه، كيما اللي دايرينو في غردايه، كيما اللي دايرينو في عين البنيان، كيما هكا راه يحوس يعطوه هذو ويقول لهم انا بنيت. وكيما شفتوا مدور mais قال لهم نطلب من رجال الاعمال تاع l'entreprise يعاونونا. والاموال وين راهم؟ انتوما تاكلوا الدراهم والرجاله تعاونكم، والاموال وين راهم؟ و les chèques تاع الاكاديمية كيما تاع سعيدة اللي بغا يديرها الحاج. الحاج شرا ارض في سعيدة، شراها وبغا يدير وحط فيها 800 مليار. école واحد في سعيدة كيما تاع سيدي موسى، بغا يديره بالمواصفات تاع سيدي موسى ب 800 مليار. داك الشيك وين راه؟ دورو هذاك دور، وين راه؟ وين راه؟ وين راه تاع عنابه؟ وين راه؟ وين راهم هادو؟ وين راهم؟ mais تتكلموا لنا وتقولوا لنا بلي يا ودي حنايا بين نخدموا، وين راه التكوين؟ نزيدكم حاجة برك، نتوما تهضروا بالقانون، نتايا زطشي، نفانيك نوجه رسالة للوزير الشبيبة والرياضة، مدور فانيك نقول لكم اللجنة الطبية تاع مكافحة المنشطات وين راهي؟ ما كاش. تما ضروك اللعاب اضرب الكوكايين، اضرب المنشطات، اضرب منه، خلوني نبيع الجواره وخلوا الناس تخون. هذه اختها. وين راهم اللجنة الطبية تاع المنشطات، مكافحة المنشطات، وين راهي؟ ما كاش. كاينه ما كاش. على ذيك حنايا نجو ونتكلموا. كي كنا نقولوا باللي هذه الاتحادية ما عندها حتى مشروع، هذه الاتحادية ما عندها حتى بيان، ما عندها حتى كيما يقول لك. مشروع باش ينجحوا، باش ينظموا البطولة الجزائريه. تشوف العام اللي فات كانوا غادي يديروا فتنة ما بين JSK قسنطينه ولا MCA، كانوا غادي يديروا فتنة كبيره. احنا كنا في حداد وهما راحوا داروا القلوز، وحنا في حداد خوتنا ميتين وهما دايرين قلوز وعاجبتهم. كانوا غادي يديروا كارثة تاع ال 13. ال 13 على بالك واش ولا ال 13 تحتفل به الماسونيه، ومي تحتفل به الماسونيه يبغوا العرب يموتوا، المسلمين يموتوا. حنا بغاو يديروها لنا، خاوتنا يموتوا فانك يزيدوا يموتوا le 13. كاين واحد الامور كون ندخلوا فيهم نغمقوا فيهم، ما خليها غير من الفوق. في ما تقولوش شو بي يكذب، خليها غير من الفوق برك. راني عارف شكاين، راني عارف شتا كاين، بصح خليها غير من الفوق، ما ندخلوش كاع شتا كاين. هاد الاتحادية اللي جات حطمت تكوين، حطمت. هذا زتشي شاد، هذا زتشي، هذا حاكم مدن، هذا حداد، هذا ولد زميلي، هذو ناس مجموعة ماجر، بوحنيكه، بالشيخ، كمال مهوي، زين عامر، فيسا. هذو الناس لازم عند مقام الشهيد في الدروج، كل واحد par étage في الدروج، تشتفوهم في الدروج ونقتلوهم غير بالسبعة. 46 مليون سبعة لي 46، نديرو la chaîne لا بغات منا ثالثة من راسك لي يجوز سبعة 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 هاكا، رابطينهم مع poteau دايرين هاك وجوههم كيما غير اللي يجي سبعة. 46 مليون، 46 مليون سبعة، كاع يموتوا بالسبعة. نعذبك سبعة، تموت سبعة. 46 مليون ندير نداء 46 مليون la chaîne منا لتمرست السبعة برك. الناس هي قاعدة مقصرة لي بالتيلي، اروح اروح اضرب سبعة، نروح نضربو سبعة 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 كف برك. خاطش عليه حطموا التكوين تاع الفئات الشبانية. من الاولى جاب تيكانوين، شتا دار تيكانوين؟ هرد جيل راه مستفاد غير هو يبيع الجواره. هرد جيل تيكانوين كان عنده 85 عام، هرد جيل، هرد جيل، هرده. زيد هرد الفريق الوطني بافكار تاعو، بافكار تاع خلو ماجر عنده تاريخ، ماجر عنده منا. الحمد لله يا ربي الدولة العميقة. زيد شنزيدوك ورانا ناسي بزاف صوالح. اللجنة الطبية يا مدور، رد اللجنة الطبية مكافحة المنشطات مكاش في les stades. شفت انايا وقيلا راكم في quatre matchs مكاش، ونتحدى اي واحد هذا اللجنة الطبية مكاش. هذه اللجنة الطبية من ناع زاتشي الفساد عاود ولا لكرة القدم. كي جا زاتشي عاود ولا الفساد لكرة القدم. انا هذه الصحافة نوجه رسالة لهذو المنتهزين، قناة الهداف، البشيخ ومحمد شيخي وهذا بوحنيكه وهذو كاع، هذو كيتكلموا كاع اللي يتكلموا على ال sport، اللي داسين الهضرة على زاتشي ما يجبدوش على زاتشي. نتمنى ان شاء الله بربي كصحافي ولا يقول لهم اين اللجنة الطبية لمكافحة المنشطات، وين راح؟ تما اللاعب دروك دير المنشطات، دير سيمانه كاملة وانت تضرب في الكاطو، اضرب برا شابه وادخل تنقز الغش، ومن بعد يقول لك كاينه بلاصتو في l'équipe nationale. mais يدخلوا l'équipe nationale يولي كي الدجاجة يدور غير في بلاصته. اما لا، كاين بزاف فضائح تاعكم، بزاف فضائح، ماشي هذه تاع ود الزميلي، تاع l'élimination، تاع مليار 135 مليار تاع الكراس تاع ماجر. تيشي كاين صوالح ما يحسبوش. الذل اللي ديته من عند لقجع ذلك، لقجع ذلك، لقجع ذلك يا رب. لقجع ايضا اللي يسلم على اليدين ذلك، ايضا اللي قاضب بالكراع تاع الاخر يسلم عليه، الكراع تاع الملك تاعو ذلك. ها راه وين راه نساعدو. انت يا مشي طايق تنظم روحك، انت روحك مشي طايق تنظمها، تقول باللي نعاونو مروك في الكاس العالم. يا ودي نظم روحك وستف روحك. وما تشريش الصحافة باش يتكلموا عليك، ثم تقول بلي نحنا نعاونوا الغاشي. انت شكون بيعاونك؟ هذه هي. وكاين امور بزاف، وكل خطره ان شاء الله بربي نوليو نجيبهم لكم. ونوجه رسالة للبشيخ، بالشيخ مي قال لهم باللي انايا ما طردونيش من الوديه، انا حبست، ما حبست، طردوك، طردوك، قالوا volcan، allez volcan كيما داروها.